السلام عليكم. نتمنى هذا الفيديو يتلقاكم في احسن الاحوال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا بارتي بي من لا دوزيام بارتي اللي هي لو كومبليمونتير. في لا فيديو اللي فات بديت معكم لا دوزيام بارتي درنا فيها لانكليزيون ودرت معكم هادشي في لانكليزيون. دابا في هاد البارتي بي غنشوف معكم هاد لا ديفينيسيون لي زيكزامبل هاد لابليكاسيون هادي وغنحاول ندير معكم لا ديمونستراسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون هادي. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نبدا معكم على البارتي سي اللي هي اونسومبل دي بارتي دان اونسومبل. نرجعوا دابا لو كومبليمونتير. دونك نحاولوا هنا نتعرفوا على شنو هو هذا الكومبليمونتير هذا. دونك تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. عطاونا سوا ا اون بارتي دان اونسومبل او. دونك هنا غناخذ واحد لونسومبل او نسيبوزي بان هذه هي لونسومبل او. مزيان. وغناخذ واحد لونسومبل ا يوم بارتي من هاد لونسومبل. انا اخر غناخذها لداخل من اخر غناخذ ا انكلو دون هاد لونسومبل او. ناخذ ا هنايا. هاد الدياغرام كيتسمى دياغرام دوفان. هذه هي لونسومبل ا. ضروري باش يكون الكومبليمونتير مديفيني ضروري خص هاد لونسومبل خص يكونوا عندي جوج تاع لي زونسومبل وحده تكون انكلو دون الاخرى. مزيان. دابا عندي ا انكلو دون لونسومبل او. لاحظوا معايا غنمشي ناخذ هاد لي زيليمون هادو. غناخذ هاد لي زيليمون اللي كاينين في او ولكن ما يكونوش ابارتيال لا. غناخذ هاد لي زيليمون هادو. هاد لونسومبل هادشي اللي درت بالاحمر راها اونسومبل ياك. شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها لي زيليمون كي ابارتيال لو تيلكو يكونوا نابارتيان با لا. الا رديتو البال هادشي اللي درت بالاحمر هاد لي زيليمون اللي بالاحمر راه تا واحد فيهم ما كاينش في ا. دونك هاد لونسومبل هادي اللي بالاحمر انا غنديرها بالرياضيات هي لونسومبل تاع لي زيليمون من او تيلكو دوك لي زيليمون ما كاينينش في ا نابارتيان با لا. مزيان. هاد لونسومبل هاد لونسومبل اللي هي بالاحمر هادوك لي زيليمون كي ابارتيان او اي نابارتيان با لا. هادوك لي زيليمون هاديك لونسومبل اللي كتكون من لي زيليمون كي ابارتيان او اي نابارتيان با لا كنسميوها الكومبليمونتير دو ا دون او. وهذه هي النوطاسيون تاعها الكومبليمونتير. هاد السي هادي كنقصد بها الكومبليمونتير تاع شنو؟ تاع لونسومبل ا دون لونسومبل او. وعندها واحد النوطاسيون مسامبليفيه هي كنديرو ا وكنديرو ليها واحد البار الفوق. اش كنقصدوا بهذه الا بغيت نقراها هي الكومبليمونتير تاع لونسومبل ا اوتوماتيكمون بويسكو ا كاينه دون بي ولا بويسكو ا ايتي اون بارتي دو او. دونك غنقول بان هذه كيفاش غنقراها هي لو كومبليمونتير دو ا دون لونسومبل او. هادو بجوجهم ميم نوطاسيون كنعنيو بها نفس الحاجه. هادشي اللي قلت لكم دابا هو اللي كاين في ديك لا ديفينيسيون. نعاود غير بشويه اش كنقصدوا بهاد لونسومبل هادي. فهم معايا مزيان هاد الجمله اللي غنقول دابا. الكومبليمونتير دو ا دون او اول حاجه باش تكون هاد الكومبليمونتير عنده معنى في الرياضيات باش يكون مديفيني ضروري خص تكون لونسومبل ا انكلو دون او. هذا هو الشرط الاولاني. الا ما كانش هذا ما غاديش ندوي على شي حاجه سميتها الكومبليمونتير. نسيبوزي بان هادشي ساتيسفي من اخر نسيبوزي بان هادشي راه صحيح. دونك هنا غندوي على الكومبليمونتير. هادي الكومبليمونتير لها اونسومبل. الا رديتو البال هي لونسومبل هادي اللي نديروها بالاحمر. اش كنجمعوا فيها؟ كنجمعوا فيها لي زيليمون اللي كاينين في او وما يكونوش في ا. هادشي اللي قلت دابا ها هو هي لونسومبل تاع لي زيليمون كي ابارتيان لو تيلكو يكونوا نابارتيان با لا. مزيان. دابا هادي هي لونسومبل. دابا اش كتعني هادي اكس ابارتيان الكومبليمونتير
تاع ا دون او. اش كتعني هذه؟ كتعني بان اكس نابارتيان با لا. دونك غنمشي نعوض هذه بالنوطاسيون الاخرى، هي غنقول بان اكس ابارتيان للكومبليمونتير دو ا. اش كتعني هاد ليكيفالونس هادي؟ بار ديفينيسيون اكس ابارتيان لهاد لونسومبل هادي الكومبليمونتير دو ا. اش كنقصدو بها؟ بان اكس راه نابارتيان با لا. مزيان، نمشي معكم لدوك لي زيكزامبل. بغينا الكومبليمونتير تاع سانغلوتون زيرو دون ار. معنى اخر كنقلب على لي غيال اللي كاينين دون ار وما يكونوش في هاد لونسومبل هادي. اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين هنا وما يكونوش هنا؟ هي كاع لي غيال نون نول. مفهوم هادي؟ اشنو هما لي غيال ولا اشنو هما لي زيليمون اللي يكونوا في ار، يكونوا في ار ولكن ما يكونوش في هاد لو سانغلوتون. هاد لو سانغلوتون فيها اليمون واحد هو زيرو. معنى اخر اش كنقصد بهاد الكومبليمونتير هذا؟ لي زيليمون اللي كاينين في ار ويكونوا ديفيرون دو زيرو هما كاع لي زيليمون نول نول نون نول. معنى اخر عطاتنا ار اطوال. عطاونا هنايا الكومبليمونتير تاع ان اطوال دون زد. معنى اخر غنسول راسي اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين في زد، لي زيليمون اللي كاينين في زد وما يكونوش في ان اطوال. لي زيليمون اللي كاينين في زد وما يكونوش في ان اطوال هما كاع لي زونتي غولاتيف نيجاتيف. من اخر عطينا زد مو. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه للكومبليمونتير الاخر هو الكومبليمونتير تاع لانترفال فيرمي موان زان دو دون ار. هاد لونسومبل شنو غنجمعو فيها؟ غنجمعو فيها كاع لي غيال اللي ما يكونوش في هاد لانترفال. اشنو هما لي غيال اللي ما كاينينش في هاد لانترفال؟ معنى اخر هي ار غنحيدو من هاد لانترفال. دونك اش غيبقى؟ غادي يبقى موان لانفيني حتى لموان زان انيون من دو حتى لبليس لانفيني. ردو البال راه غلطت هنايا، هنا راه درت ان، هذيك راه ماشي ان، راه موان زان. مزيان، نتمنى يكون هادشي مفهوم. اللي خصك تفهم هي هادي اش كنقصدو بها؟ هما لي زيليمون اللي كاينين في او وما يكونوش في ا. علاش هادي غتكون كتساوي زد موان؟ لان زد شنو فيها؟ فيها زد موان انيون ان اطوال. دونك الا حيدت ان اطوال اش غيبقى لي؟ غتبقى لي زد موان. غير واحد الرومارك، زد بلس راه هي ان. مزيان. بالنسبه ليكزومبل الثاني قالوا لنا سوا اي. شنو هي ديك اي؟ هي لونسومبل تاع لي زونتي غولاتيف امبير، هما اللي كيتكتبوا على شكل دوكا بلس اتي الكوكا ابارتي زد. قالوا لنا بان دابا بغينا نقلبوا على لو كومبليمونتير تاع شنو؟ تاع لي زونتي امبير دون زد. هاد زد هادي، هاد زد شنو فيها؟ هاد زد شنو فيها؟ فيها لي زونتي غولاتيف بير، غنرمز ليها بي انيون لي زونتي غولاتيف امبير. اشنو كنقصد بهادي؟ هاد لونسوم، هاد الكومبليمونتير تاع اي دون زد اش كنقصدو بها؟ هما لي زونتي اللي كاينين في زد
وما يكونوش امبير. دونك اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غير لي بير، وهاد لي بير هادي راه هما لي زونتي غولاتيف كي سيكري سو لا فورم دو كا تيلكو كا ابارتيال زد. مزيان، ندوز معاكم دابا لهاد لابليكاسيون هادي. لا كيسيون الاولانيه من لابليكاسيون قالوا لنا اون كونسيدير لونسومبل ا. عندنا هاد اشنو فيها؟ لي زونتيي ناتوريل x tel que x au carré moins 4x supérieur ou égal à 0. Supérieur strictement à 0. قالوا لنا d'écrire en extension ديك l'ensemble le complémentaire de A dans N. دونك أول حاجة اش كتلاحظوا؟ أول حاجة راه قلنا هاد l'ensemble A راها inclus dans N. ولا نقدر نقول بأن l'ensemble A est une partie دو ان. علاش انا درنا هنا اشنا هي هما لي زيكس من ان اللي كيفيريفيو هادشي. دونك اوتوماتيكمون راه ايت اون بارتي دو ان. دونك عندنا الحق نسولو على هاد لونسومبل هادي شحال كتساوي. غير هو ماشي بغينا غير شحال كتساوي، بغينا نحددوها، بغينا نديتيرمينو هاد لونسومبل هاد الكومبليمونتور اون اكستونسيون. من اخر خصنا نعطيو لا ليست تاع لي زيليمون، بغينا نعطيو لا ليست تاع لي زيليمون اللي كاينين في هاد لونسومبل. مزيان، لاحظوا معايا شنو غندير هنا. اول حاجه سوا اكس ابارتيال لو او. شنو هي او عندي في هاد الحاله؟ هي ان. غنمشي بعدا نديتيرميني ديك ا بعدا. اون اكس ابارتيال ا. دونك بويسكو هاد الاكس هذا اللي هو ابارتيان، بويسكو هاد الاكس ابارتيال ا، دونك غيكون كيفيريفي لا بروبريتي كاركتيرستيك. عندي اكس غادي نفاكتوريزي بها. تبعوا معايا، بويسكو عندي هاد البرودوي ستريكتومون بوزيتيف، دونك داك الاكس، هاد الاكس هذا راه غيكون ديفيرون دو زيرو، حيت عندي هاد البرودوي ستريكتومون بوزيتيف. حيت كون كان اكس ايكال زيرو غيكون هادشي غندير هنا ويكال بويسكو هنا عندي ستريكت، دونك راه اكس ديفيرون دو زيرو، وهاد الاكس ديفيرون دو زيرو وغادي يكون بوزيتيف حيت كاين في ان، غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق نديفيزي على ديك اكس. علاش ديفيزيت على اكس؟ لانني عارف بان اكس راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف، غادي يكون بوزيتيف حيت كاين في ان، وقلت هنايا بان راه غيكون ديفيرون دو زيرو، دونك غيكون اوتوماتيكمون ستريكتومون بوزيتيف. دونك ملي غنديفيزي عليه ما غاديش نغير لوردر، علاش؟ لانه بوزيتيف. دونك غتبقى لي بان اكس موان 4 راه سوبيريور من زيرو، معنى اخر راه اكس سوبيريور من 4، معنى اخر راه اكس بويسكو هاد الاكس ابارتيال ان، دونك غادي يكون سوبيريور ايكال 5. الور ا، دونك اشنا هي ا؟ الا بغينا نديتيرمينو هاد ا حتى هي اون اكستونسيون، دونك هما لي زيليمون ناتوريل كي سوبيريور ايكال 5. من اخر تعطينا 5 6 7 8 9 et ainsi de suite. ندير هنا 3 بوين. دونك هذه هي لا ديتيرميناسيون تاع ا اون اكستونسيون. دونك انا شنو باغي نحدد؟ باغي نحدد هذه. دونك لو كومبليمونتير دو ا دون ان. يلا اشنا هي قلنا هذه؟ شنو كنقصدوا بهذه؟ هما لي زيليمون اللي كاينين في ان وما كيكونوش في ا. اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين في ان وما يكونوش في ا؟ يلا اشنو هما لي زيليمون اللي كاينين في ان وما كاينينش في ا؟ كاينه 0، كاينه 1، كاينه 2، كاينه 3 وكاينه 4. هادو هما لي زيليمون اللي كاينين في ان وما كاينينش في ا. اما الاخرين في المثال بحال الصون راه كاينه في ان ولكن راه كاينه حتى في ا. لا حنا شنو هاد لونسومبل اش كنقصدوا بها؟ لي زيليمون اللي كاينين في ان وما يكونوش في ا. هاد الصون راه كاينه في ا. دونك هذه هي لا ديتيرميناسيون تاع هاد الكومبليمونتير ولا تاع هاد لونسومبل اون اكستونسيون. نمشي معكم لا كيسيون الثانيه.
لا كيسيون الثانيه قالوا لنا كونسيدر لونسومبل سويفون بي. بي اشنو جمعنا فيها؟ لي ريال اكس تيل كو اكس على بيسونس 3 بلس اكس انفيريور ستريكتومون من 5. معنى اخر هاد لونسومبل او اللي كاين هنا في لا ديفينيسيون، هاد بي هادي راها ايتيون بارتي دو ار. نقدر نقول هنايا هادي رومارك بان بي راها اون بارتي دو ار. هادي غير رومارك وصافي. مزيان مونطرون كو شنو بغينا نمونطريو؟ بان هاد لانترفال هاد لانترفال غيال مالو راه يتنكلو دون شنو؟ دون لو كومبليمونتير تاع لونسومبل بي دون ار. علاش هادي عندها معنى؟ لان بي سون بارتي دو ار. مزيان بغيت نمونطري هاد لانكليزيون. دوكا شنو غندير؟ اول حاجه غندير سوا اكس ان ريال. علاش درت هادي؟ لان هاد غادي هي او. بغيت نمونطري هاد لانكليزيون. اشنا هي لا ديفينيسيون تاع لانكليزيون؟ بغيت نمونطري هادي بمعنى اخر. اش خصني نمونطري؟ خصني نمونطري سيتادير هاد الشيء غنكتب دابا راه ماشي قلت اوننا لا، زعما شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان توت إليمون من هاد لانترفال هذا راه يتان إليمون من اخر امبليك بان اكس ابارتيان الكومبليمونتير تاع بي دون ار. باش نمونطري هاد لانكليزيون خصني نمونطري هاد لامبليكاسيون. داكشي علاش قلت هنا سيتادير. مزيان دونك اش غندير هنايا؟ غنمشي للريزيرمون ديريكت. غادي نبدا من هادي ونبقى غادي بلي زامبليكاسيون تنحاول نوصل لهاد. يلا سبعوا معايا. اون اكس ابارتي لهاد لانترفال هذا. الرومارك باش تمونطري بان نسمي هادي دابا واخا نسمي هادي او وهادي اف. اف بغيت نمونطري بان او يتنكلو دون اف. باش تمونطري هادي بلي زيكس غتسيبوزي بان عندك اكس هنا وتحاول تمونطريه بلامبليكاسيون بان داك الاكس راه كاين في هاد لونسومبل. هادشي اللي قلت لكم هنا. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس راه سوبيريور ايكالا من 2 وما تنساوش راه تنغيال. مزيان شوفوا معايا ديك باش شنو فيها غنمشي ندير لونكادرومون من هاد اكس هادي. غندير لونكادرومون تاع اكس على بيسونس 3 بلس اكس. دونك عندي هادشي كامل واخا. دونك غنرفع هنا لا بيسونس 3 اي بويسكو عندي هنا اكس. دونك غنحتفظ بهذا. هادي منين جبتها من هادي وغادي نحتفظ بها حيت محتاجه. شنو غندير دابا؟ غندير لا سوم. دونك هادي شحال عطاتينا؟ عطاتينا 8 ياك 2 على بيسونس 3 عطاتينا 8 بلس 2 اللي هي 10. وهنا ما تنساوش راه درت لا سوم. درت هادي بلس هادي بلس هادي لي بروبريتي تاع لوردر. مزيان لاحظوا معايا كي دايره هاد اكس على بيسونس 3 بلس اكس راه سوبيريور من 10. هاد الكونتيتي هادي راها سوبيريور من 10. دونك اوتوماتيكمون الا كانت سوبيريور من 10 واخ. اشنو جمعنا في هاد بي هادي؟ لاحظوا معايا مزيان اش غنقول. شنو جمعنا في بي؟ جمعنا فيها لي غيال اكس تيل كو اكس على بيسونس 3 بلس اكس انفيريور من 5. هنا شنو لقيت هنايا بان اكس راه سوبيريور من 10. دونك هاد الاكس هاد الاكس اللي كيفيريفي هادشي واش غادي يكون في بي؟ لا ما غاديش يكون في بي، لان كون كان في بي خص تعطيني هادشي انفيريور من 5. الا لقيت هادشي بانه سوبيريور من 5 سوبيريور من 10 دونك راه ما غيكونش. نعاودها بشويه. هاد اكس على بيسونس 3 بلس اكس سوبيريور من 10. دونك بويسكو سوبيريور من 10 دونك راها ماشي انفيريور من 5. دونك هاد الاكس اللي كيفيريفي هادشي راه غيكون نابارتيان با لبي، حيت كون كان ابارتيان لبي غادي يكون هادشي انفيريور من 5. راه لقيتو هنا سوبيريور من 10. دونك اش ممكن نقول؟ غنقول بان اكس راه نابارتيان با لبي.
اش كتعني اكس نابارتيان با لبي؟ كتعني بان اكس ابارتيان لهذا الكومبليمونتير هذا. فين درت هادشي؟ هو هذا. لا اسمحوا لي عافاكم، هنا غلط. هنا اكس نابارتيان با، اسمحوا لي عافاكم. بويسكو هنا لقيت اكس نابارتيان با لا، دونك اش كتعني هادي؟ بان اكس ابارتيان للكومبليمونتير. دونك بويسكو هنا اكس نابارتيان با لبي، دونك اش كتعني؟ كتعني بان اكس هنا نورمالمون راه عندي ليكيفالونس، ولكن انا محتاج غير لامبليكاسيون. دونك اكس راها ابارتيان للكومبليمونتير. اول حاجه قبيله راه نسيت هنا ما درتش نابارتيان با. دونك ملي تكون عندك اكس نابارتيان با لشي اونسومبل، دونك اش كتعني؟ بان اكس راه ابارتيان للكومبليمونتير. دونك هنايا في هاد لامبليكاسيون راه ما استعملت غير هاد ليكيفالون هذا. دونك بويسكو هنا عندي ليكيفالونس، دونك راه عندي لامبليكاسيون. مزيان. دابا شنو مونطريت هنا؟ مونطريت هادي. دونك كيفاش غيكون هاد لانكليزيون؟ اي فري. دونك l'intervalle 2 plus l'infini est inclus dans le complémentaire تاع B dans R. علاش قلت لكم هنا بان x n'appartient pas ل B؟ لان هاد x على puissance 3 plus x supérieur من 10، دونك اوتوماتيكمون راها ماشي inférieur من 5. دونك هاد x هذا اللي كاين في هاد الانترفال راه غادي يكون نابارتيان با لبي، بمعنى اخر ابارتيان للكومبليمونتير. مزيان. نمشي معكم لا كيسيون 3. خصكم تضبطوا هنا لي ديفينيسيون، خصك تضبط لي ديفينيسيون او لوجيك. ما ضبطيش هاد جوج هادو غنوليو نرجعو. لا كيسيون 3. اون كونسيدير لونسومبل او. يلا تبعوا معايا بنفس الطريقه. عندنا لونسومبل او، شنو جمعنا فيها؟ لي ريال تلك شنو؟ x à la puissance 4 plus x à la puissance 3 plus x au carré plus x est égal à 2. جمعنا فيها لي ريال اللي كيفيريفيو هاد ليغاليتي هادي. مزيان. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ بان او، غير رومارك هادي او راها يون بارتي شنو دو ار. علاش انا عندي هنا ار؟ مزيان. شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ مونطرون كو خصنا نمونطري بان هاد لانترفال هذا مالو راه يتانكلو دون لو كومبليمونتير تاع لونسومبل او دون ار. سيتادير شنو خصني نمونطري؟ باش نمونطري هاد لانكلوزيون شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان بوغ توت اكس ابارتيان لونسومبل الكبيره اللي هي ار، خصني نمونطري بان الا كان اكس ابارتيان لهاد لونسومبل، حيت هنا بغيت نمونطري لانكلوزيون بنا اخر خصني نمونطري واحد لامبليكاسيون هنايا اللي هو هذا اللي غنكتب دابا. امبليك بان اكس راه كاين في هاد لونسومبل الاخرى اللي هي الكومبليمونتير دو او دون ار. باش نقول راني مونطريت هاد لانكلوزيون خصني نمونطري هاد العباره هادي، خصني نمونطري هادي بوغ توت اكس ابارتيان ار. دونك باش غنبدا بسوا هاد بوغ توت اكس ابارتيان، انا ترجمتها سوا اكس ابارتيان ار اون. باش نمونطري هاد لامبليكاسيون غادي ننطلق من هادي وغنبقى غادي بلي زامبليكاسيون تنوصل لهادي. اون اكس ابارتيان لهاد لانترفال هذا 1 بلس لانفيني. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس اوتوماتيكمون راه سيبيرور من 1 ويكال، حيت عندي هنا لانترفال فيرمي. مزيان. دونك لاحظوا معايا غنمشي نحاول ندير لونكادرومون تاع هادشي تاع هاد الكونتيتي هادي من غير جوج. غندير لونكادرومون تاع اكس على بيسونس 4 حتى الاكس. دونك كيفاش غتكون؟ غنرفع هنا على بيسونس 4 وهنا على بيسونس 4، هادو بجوجهم بوزيتيف، دونك عندي الحق ندير هادشي. هادي انا احتفظت بها، وهادو منين جبتهم من هنا.
هنا غنرفع على بيسونس 4 على بيسونس 4 غتعطيني هادي. علاش ما غيرتش لوردر؟ لان هادو بجوجهم بوزيتيف. مزيان امبلي. دونك غنحاول ندير لا سوم تاع هاد لي زيكس. دونك غتعطينا اكس على بيسونس 4 بلس اكس على بيسونس 3 بلس اكس او كاري بلس اكس سوبيريور مناش 1 بلس 1 بلس 1 بلس 1 غتعطينا 4. دونك كي دايره هاد الكونتيتي هادي راها سوبيريور من 4. دونك واش غتكون ايكال ا 2؟ لا، غتكون ديفيرون دو 2. دونك غتكون اكس على بيسونس 4 بلس اكس على بيسونس 3 بلس اكس او كاري بلس اكس. بويسكو هاد الكونتيتي سوبيريور من 4 دونك راه ما عمرها ما تساوي جوج. دابا هاد الاكس هذا اللي خديتو في هاد الانترفال ملي حسبت هادشي لقيتو ديفيرون دو 2. دونك واش ابارتيان ل او ولا نابارتيان با ل او؟ غنقول بانه نابارتيان با ل او. علاش؟ لان ما لقيتش جوج، لقيت هادشي ديفيرون دو 2. كل لقيت دو غنقول ابارتيان. مزيان. دونك اش كتعني هادي؟ اش كتعني بان اكس نابارتيان با ل او؟ كتعني دابري هادشي اللي قلت لكم هنايا دابا عندي لا هي ل او. دونك غنقول بان اكس ابارتيان للكومبليمونتير تاع او. وشنو هو الكومبليمونتير تاع او؟ دونك لونسومبل الكبيره اللي هي ار. دونك انا انطلقت من هادي وبقيت غادي بلي زامبليكاسيون تلقيت هادي. دونك كي دونك راني مونطريت بان هادي فري. دونك كيفاش غتكون هادي؟ دونك حتى هادي فري. دونك غندير هنا بار سويت وكتب هادشي، كتب هاد لانكليزيون هذا. دونك انا مونطريت هاد لانكليزيون. مزيان نمشي معكم لا بروبوزيسيون. عطاونا سوا اي بي دو بارتي دان لونسومبل او. مزيان. الوغ الكومبليمونتير تاع او دون او هادي اونسومبل اش كنجمعو فيها؟ في هاد الحاله غنجمعو فيها لي زيليمون اللي كاينين في او وما يكونوش في او. هادي راها اونسومبل. اش غادي نحطو فيها؟ اشنو غنجمعو فيها؟ لي زيليمون اللي كاينين في او وما يكونوش في او. واش كاين شي اليمون كاين في او وما كاينش في او؟ ما كاين حتى شي اليمون. من اخرى تعطيني لونسومبل فيد. نتمنى هادشي يكون واضح من فوق. هادي اونسومبل الكومبليمونتير تاع لونسومبل فيد دون واحد لونسومبل او. هادي شنو غنجمعو فيها؟ غنجمعو فيها لي زيليمون اللي كاينين في او واللي ما كاينينش في لونسومبل فيد. هاد لونسومبل فيد راه ما فيها حتى شي اليمون. دونك شحال كتساوي هادي؟ كتساوي او. هاد لونسومبل هادي اش كنجمعو فيها؟ لي زيليمون اللي كاينين في او وما يكونوش في لونسومبل فيد. هاد لونسومبل فيد راه ما فيها حتى شي اليمون. دونك هاد لونسومبل هادي كامله غتكون كتساوي او. هادي شنو قلت لكم؟ هاد لونسومبل اش كنقصدو بها؟ لي زيليمون اللي كاينين في او وما يكونوش في ا. شنو هما لي زيليمون اللي كاينين في او وما كاينينش في او؟ ما كاينش شي اليمون اللي كاين في او وما يكونش في او. معنى اخر ما كاينش شي اليمون من اخر لونسومبل فيد. دابا غنحاول نمونطري معكم هذا. بغينا نمونطريو مونطرون كو بان لو كومبليمونتير تاع او ولا لو كومبليمونتير تاع ا بار دون او. هذه نقدر نكتبها بطريقه اخرى. هي لو كومبليمونتير تاع او. وشنو هي هاد ا بار؟ هاد ا بار هي هاد. معنى اخر هنا عندي الكومبليمونتير تاع الكومبليمونتير. بغينا نمونطريو بان هذه راها ايتيكال ا. سيتادير شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بانه بوغ توت اكس ابارتيان ل او. اشنا هي لونسومبل الكبيره هنا؟ هي او. بغيت نمونطري بان هاد جوج تاع لي زونسومبل راه سونتيغو. معنى اخر خصني نمونطري هاد ليكيفالونس هذا. خصني نمونطري بانه الا كان اكس في هاد لونسومبل هادي راه هي تيكيفالون انه كاين في هاد لونسومبل هادي. حيت بغينا نمونطريو بان هادي ايتيكال هادي. بغينا نمونطريو ليغاليتي. دونك غندير هنا ليكيفالونس.
كون بغيت نمونطري لانكليزيون غندير لامبليكاسيون. مزيان. دونك بغيت نمونطري هادي اش غندير؟ بغيت نمونطري هاد ليكيفالونس بوغ توت اكس ابارتين او. ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها بوغ توت باش غتبدا بسوا اكس ابارتين ل او. اون غنمشي ننطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي. تبعوا معايا مزيان. اكس ابارتين الكومبليمونتير تاع ا بار تاع او. تبعوا معايا مزيان. ملي تكون عندي اونسومبل ونديرو ليها شرطه، هادي كنقصدو بها الكومبليمونتير، كنقصدو بها هادي الكومبليمونتير تاع ا دون او الا كانت ا يون بارتي دو او. وملي تكون عندي بروبوزيسيون وندير ليها البار كنقصدو بها تما ماشي الكومبليمونتير، كنقصدو به النيغاسيون تاع لا بروبوزيسيون. غير باش تفرقوا، هادي النيغاسيون تاع بروبوزيسيون وهادي الكومبليمونتير تاع اونسومبل. الا كانت هادي اونسومبل كيتقرا الكومبليمونتير، والا كانت هادي بروبوزيسيون كنقراها النيغاسيون. يا مارت غنبقى غادي بلي زامبليكاسيون. تبعوا معايا مزيان اشنو كنقصدوا بهذا. ملي يكون اكس ابارتي الكومبليمونتير هادي بار ديفينيسيون ها هي. دونك راه اكس نابارتيان با لاشنو لهاد لونسومبل اللي كاينه هنا. دابا شنو هي لونسومبل اللي عندي هنا؟ سميتها ا بار الكومبليمونتير تاع ا. دابا شنو عندي؟ هادي النيغاسيون. اشنا هي لا بروبوزيسيون اللي غندير ليها النيغاسيون وغنلقى هادي عندي هنا اكس نابارتيان با الابار. دونك لا بروبوزيسيون اللي غندير ليها النيغاسيون وغنلقى هادي هي اكس ابارتيان الابار. غادي تدوخوا واحد شويه مي حاولوا تركزوا معايا فيكم. هنا درت اكس ابارتيال لهاد الكومبليمونتير. ديما ملي يكون عندك اكس ابارتيال الكومبليمونتير شنو هي لا ديفينيسيون تاعها؟ هي انه اكس هادشي ها هو راه كاين اكس ابارتيال الكومبليمونتير. دونك راه اكس نابارتيان با لديك لا لونسومبل اللي درت ليها الكومبليمونتير. اشنا هي لونسومبل اللي درت ليها الكومبليمونتير هنا؟ هي ا. دونك اكس نابارتيان با لا. اكس ابارتيان لهاد الكومبليمونتير زعما راه اكس نابارتيان با لهاد لونسومبل هادي. شنو هي ديك لونسومبل؟ هي الكومبليمونتير تاع ا بار. مزيان. لاحظوا معايا هادي راه ما هي الا النيغاسيون تاع هاد لا بروبوزيسيون، هي النيغاسيون تاع ابارتيان. مزيان. هاد النيغاسيون اللي بالحمر ها هو. اشنو كتعني بان اكس ابارتيان الابار؟ ها هي في لا ديفينيسيون. هاي هي هادي اكس ابارتيان الابار كتعني بان اكس نابارتيان با لا. دونك النيغاسيون ها هو، وهاديك اللي لداخل غندير ليها ليكيفالونس. دونك هاد ليكيفالونس راه بار ديفينيسيون هي اكس نابارتيان با لا. يلا سبعوا معايا دابا. اشنا هي النيغاسيون تاع نابارتيان با لا؟ النيغاسيون تاعها راه هي اكس ابارتيان لا. دونك هنا انطلقت من هادي ووصلت لهادي ها هي اكس ابارتيان لا. دونك بويسكو عندي هنا لي زيكيفالونس، دونك هاد لونسومبل هادي راها اتيكال هادي. دونك انا مونطريت بان هادي اتيكال هادي. داكشي اللي كاين في لا بروبوزيسيون هادي. نمشي معاكم دابا للبوين الثانيه في montrons que شنو بغينا نمونطريو تمايا؟ بان ا انكلودون بي راه ايكيفالون ا الكومبليمونتير تاع بي يتانكلودون الكومبليمونتير تاع ا. بغينا نمونطريو هاد ليكيفالونس هذا. الا كانت ا سو بارتي تاع بي دونك ولا ايكيفو ا بان الكومبليمونتير تاع بي راه سوز انسومبل تاع الكومبليمونتير دو ا. لاحظوا معايا شنو غندير. لاحظوا معايا بان
بان هاد ا و بي راه بجوجهم دي بارتي تاع او. دونك غندير سوا اكس ابارتي ل او. غنمشي نبدا من هادي وغنحاول نوصل لهادي. اون نقدر نحيد هادي. اون شنو ا يتانكلو دون بي. شنو هي المعنى تاع هادي؟ لا ديفينيسيون تاع هادي هاهي هي انه بوغ توت اكس. علاش ضربت على هادي؟ لان غنستعمل ديك بوغ توت صافي غنستعملها. بان بوغ توت اكس ابارتي ل او اون هاد لامبليكاسيون هذا اكس ابارتي ل ا امبليك بان اكس ابارتي ل بي. حاولوا تتبعوا معايا فيكم هاد ليكيفالونس ها هو. هاد بوغ توت اكس ابارتي ل او ها هي. لاحظوا معايا هذا شنو هو؟ هذا امبليكاسيون ياك. غادي نستعمل معاكم دابا اللوا لوجيك تاع الكونترابوزي. اللوا لوجيك تاع الكونترابوزي اش كيقول لي الكونترابوزي؟ بان واحد لامبليكاسيون راه ايكيفالون مع شنو؟ مع سا كونترابوزي. هذا هو اللوجيك تاع الكونترابوزي. عندي حق نستعملو لانه لوا لوجيك. اش كيقول لنا اللوا لوجيك تاع الكونترابوزي؟ بان توت امبليكاسيون راه ايكيفالون مع شنو؟ مع سا كونترابوزي. دابا شنو هو الكونترابوزي تاع هذا؟ الكونترابوزي تاع هذا هو اكس نابارتيان با ل بي. نيغاسيون تاع هادي امبليك نيغاسيون تاع هادي. شنو كتعني هادي؟ اكس نابارتيان با ل بي. اكس نابارتيان با لشي اونسومبل. دونك اش كتعني؟ بان اكس ابارتيان للبار لديك تاع ديك لونسومبل. اكس نابارتيان با ل بي. شنو كنعنيو بها؟ بان اكس راه ابارتيان لبي بار امبليك ها هي. وشنا هي هادي؟ اكس نابارتيان با لا. دونك غنمشي نطبق عليها هادشي اللي قلت لكم. اكس نابارتيان با لا اش كتعني؟ بان اكس ابارتيان لا بار. شتي هاد ليكيفالونس اللي درت من هنا لهنا؟ دابا غنطبقو من هنا لهنا. دونك شنو عندي دابا؟ بان بوغ توت اكس ابارتي ل او عندي هاد لامبليكاسيون. دونك اش ممكن نقول؟ هاد لامبليكاسيون صحيح بوغ توت اكس ابارتي ل او. دونك اش ممكن نقول هنايا؟ غنقول بان هاد لونسومبل بويسكو عندي هنا غير امبليكاسيون دونك هاد لونسومبل راها انكلو دون هاد لونسومبل. دونك بي بار يتانكلو دون ا بار. دونك انا انطلقت من هادي وصلت لهادي. اشنو استعملت لداخل؟ استعملت اللوا لوجيك تاع الكونترابوزي ومن بعد استعملت الديفينيسيون تاع لي زونسومبل. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم اونسومبل دي بارتي دان اونسومبل. ما فهمتيش حاول تعاود لا فيديو، حاول تفهم هادشي عافاك. راه الا ما فهمتيش هادشي راه ما عندك فين تزيد.